السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مرحبا بكم معايا في الفيديو تاع نهار اليوم، ان شاء الله يلقاكم بخير وبصحة جيدة، امين يا رب العالمين. اليوم نديرو مع بعض وصفة تاع دولمة باذنجان في ال four، تجي خفيفة وبنينة وسريعة التحضير، يعني ما فيهاش تعقيدات ولا واش نقولوا. بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله، ونبداو في وصفتنا. عندي هنا في المقلاة عندي زوج حبات كبار تاع طوماطيش رابيتهم مع شوية سنينات تاع الثوم، واحد 4 سنينات ثوم هرداك. دوك نروح نديرهم فوق النار هنا على نار قليله. نضيف لها الطوماطيش تاعي شوية زيت، نخليها هكا طيب. ندير لها شوية ملح، شوية راس الحانوت، ونخلط المكونات هذوما، يعني التوابل مع الطوماطيش. ونخليها طيب. نديرها هنايا على نار قليله، ونجيب مقلاة واحدة اخرى ندير فيها حبه بصل مقطعه رقيق مع زوج سنينات تاع الثوم، وشوية زيت. ونضيف لها كمية من ال viande hachée، واللي حبت تستبدلو بال poulet haché معليش. نخليه حتى يبدا يدخل له الطياب باش نضيف له الملح والتوابل. وبالنسبة la sauce tomate تاعي نضيف لها شوية كمية من طماطم مصبره هكذا، ونحلها فيها ونخليها تكمل طيابها. هنا عندي ورقة تاع الرند شللتها نديرها في la sauce tomate. الورقة تاع الرند تاعي شوية كبيرة، الا كانوا صغار ديري زوج. وهنا ال viande hachée تاعي مع البصل بداو يدبالو ودخلهم طياب. دوك نضيف الملح ونضيف شوية فلفل اسود ونخلط هكذا، نخليه يكمل طيابو. و la sauce tomate تاني كيقريب طيب من هيكا. بعد نروحو ننتقلو للبيض تاعنا، نشوفو كيفاش نديرو له. Voilà، toujours على نار قليله. هكذا هنا البيتنجان عندي يعني حبيبات، الكمية اللي تناسبك ديريها، يعني على حسب افراد العائلة تاعك. نجيب un moule هكذا تاع ال four، بسم الله، درتو papier cuisson، ونحكم البيتنجان تاعي. هكذا نقسمو بالموس، نحيلو هاد الاطراف منا ومنا. Voilà، ونقسمو هكذا en deux على اثنين هكذايا. ونحيلو شوية هنايا، يعني وحده بوحده. Voilà، ونوقفو هنايا ونكمل كامل حبيبات البيتنجان اللي عندي بنفس الطريقة. عفوا. وهنا ال four تاعي في نفس الوقت يعني راني كنت شعلته، راهو يسخن. عندي هنايا الزيت، ندهنهم بال bien بالزيت شغل باش يتشواو في ال four، au lieu نقليوهم يجوا خفاف. لازم تكوني شوية سريعة باش ما يتحالوش، déjà بداو يتحالوا لي انايا. مهم دهنوهم مليح مليح. هنايا بعد ما طاب تشوالي يعني الباذنجان تاعي، نحيلو هذا papier ونزيد le deuxième papier ونوقفهم هردايا. نجيب ملعقة هردايا ونسيي ندخل، يعني نعبزهم لداخل، ندير لهم فراغ باش نعمر الفراغ هدايا، نحشيها لداخل. voilà هاي مازالها سخونة، ولا بهاد le côté هدايا ندير لها هرده. المهم ندير لها فراغ باي اداه. ونجيب la viande hachée تاعي ونبدا نعمرهم لداخل. هكذا نعمرهم bien. voilà موضحة قدامكم الصورة. نكملهم كامل بنفس الطريقة. هنا عاودت نحيتهم، ندير la sauce de tomate هي الاولى، نحي هذا نخلي شوية، نفرش هاد la sauce. نعاود نردهم. هكذا، ونزيد نجيب لاصوص المتبقية ونحط فوق la viande hachée شوية. هكذا ما نقدر الا ما كفانيش ندير هكذا غير من البلاطو، ما يهمش. voilà، وفي الاخير نجيب هكذا morceau تاع فروماج، يعني شيدار انا عندي n'importe، وترابي فوق الحبيبات تاوعك. كنديها لل four تاخذ تحميره خفيفة من الفوق، ونعاود نشوفوها مع بعض جاهزة في صحن التقديم ان شاء الله. وهذا هو le plat تاعنا اللي درناه اليوم بعد ما تحمر في ال four كما راكم تشوفوا. يعني نتمنى تكونوا يعني تبعتوا la vidéo من الاول للاخير وعجبتكم الوصفة تاع نهار اليوم. خفيفة ظريفة وبنينه. واش نقول لكم، ما تبخلوش عليا برك ب les j'aime وال partage. هذه هي يعني وصفه خفيفة وبنينه، ويعني حاجة شوية مغايرة. هكذا واش نقول لكم، صحة فطوركم، والى وصفات اخرى ان شاء الله، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.